وراه الثقة ملي تتبدا من ال client. ال client تيجي تيق فيك انت، راه تيق فيك انت، راه ما تغدروش ما بزاف ديال الامور. انا مراد من الخميسات، عندي محل ديال تبقلت، دوزت فيها تكون شي 10 سنين بحال هكاك. فيها بزاف تتلاقى مع الناس بزاف بزاف ديال الامور، مرتاح فيها. باش يقول لك فاش تكون عندك شي خدمة وانت مرتاح فيها تعطيك اكثر من هذاك الشيء اللي بغيتي انت. mais تبقى راه خصك العقل اللي تيخدم بزاف، خصك الثقة، اول حاجة الثقه، وثاني حاجة بنادم يكون يخلص في العمل ديالو. ما حدك في المحل راه ديما غطيح في الزون وفي الخايب ضروري. اليوم ضحك، تقدر العشية يطلع لك الدم وهي غاده، ماشي مشكل. الاهم عندنا هو ال client، لكن فاش يدخل عندنا خصو هو يكون مرتاح، واخا ما يكونش عندنا حنا الخاطر خصنا نديرو ليه هو الخاطر، حيت هما اللي جايين عندك. علاش هما جايين عندك؟ جايين عندك حيت انت مرتاحين معاك. بالنسبة هو كاين اثمنه يعني مناسبه، ما كيزيد ما والو، واللي كيجيبنا عنده هو ان كما قلت لك كلشي متوفر عنده، وكما كتشوفوا اثمنه مناسبة، ومعاملته طيبوبته والاخلاق ديالو هي اللي كتخلينا ان نجيو نتقداو من عنده. هو كان جاري منها الحل، حنا كنتصرفوا معاه، دري درويش، الاثمنه ديالو مزيانه، كيتعامل مع ال client، والصراحة الله يعمرها دار. كنتمنى يفوز في هذه المسابقة. مراد يستاهل كل خير، الله مراد ولد الناس صراحه. الحلم ديالي نزيد نطور من هادشي، يكون عندي محل يقدر يكون مني جوج ثلاثة اربعة. قالك حلم توصل، ضروري خصك تحلم. وانا تنقول للناس يصوتوا على مراد مول الحانوت اقليم خميسات. صوتوا على الممثل ديال مدينتكم ولا l'épicerie اللي عزيز عليكم، وصيفطوا الرقم ديالو في واتساب على 0707 778 778، وتبعوا نتائج مسابقة أحسن مول حانوت على الصفحة الرسمية ديال أتقداو.